السلام عليكم ومرحبا بكم معايا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. كنجدد بكم تحية والترحاب بمتابعين ديالي العزاز اللي توحشتكم بزاف بزاف بزاف، وكنقول لكم مرحبا بكم معايا من جديد. نتمنى هذا الفيديو يلقاكم في أحسن الأحوال وعواشركم مباركة. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. كنعتذر بزاف على الغياب إخواني أخواتي، وعدنا من جديد إن شاء الله ونتمنى أنكم كلكم تكونوا بخير وعلى خير، ومرحبا بكم معايا إن شاء الله. نحضر معكم هذا الكيك هذا اللي هو سهل وصراحة مذاق رائع. بقاو معايا البنات باش تشوفوا الطريقة والمقادير اللي جد بسيطة وموجودة في كل دار، وإن شاء الله قد تصدق معكم أول مرة وكتجي هائلة. بالنسبة للمقادير أخواتي اسمحوا لي طولت عليكم. غادي نحتاجوا 3 البيضات. أنا هنايا درت 3 البيضات بدرجة الحرارة المطبخ اللي هما درتهم صغار، نتوما على حساب ليمون اللي عندكم. درت كاس صغير ديال السكر، الكاس ديال اتاي كما شفتوا صغير ماشي كبير، لان غندير فيها مركز ديال الحامض اللي ديجا حلو. هنا البنات الا كنتو غديروا الحامض ما يكونش مركز ممكن ديروا السكر بالزيت على حساب الحلاوه اللي كتفضلوها. ودرت كاس لاروب ديال الزيت، ما فيهاش المقادير بزاف، كنستغناو هنا على الياغورت والفاني وبزاف ديال الحوايج اخرين اللي كنسمو بهم الكيك. غير هاد الكاس اللي درت ديال مركز الحامض هو اللي عطاها واحد البنه رائعه، نتمنى تجربوها البنات. بالنسبه للبنات اللي بغيو مركز الحامض انا غادي نخلي لكم الرابط ديالو في صندوق الوصف ان شاء الله. كما كتشوفوا درت الخميره والسكر والطحين وكيف ما الكيكه العاديه. هنايا غير زدت عليها مركز ديال الحامض وكاس ديال الماء. صافي البنات كان نخلطوا هذا الخليط جيدا. صافي هنا البنات كما كتشوفوا انا ما كنديرش داك المعلقه وكنطلع بها الكيك، بالعكس هكا بالطراب كتجي طالعه وهشيشه. وإلا كان عندكم الخل ضيفوا معلقه ديال الخل، وما كانش راه الحامض كيهششها وكتجي منفوخه كما شفتوا معايا في الصوره. وكما قلت لكم درت غير 3 البيضات صغار تقريبا غير 2 مويان. وإلا درتوا البيض كبير وزدتوا المقادير ودرتوا المول كبير راه كتجي كبيره. هادو هما المقادير البنات، نتمنى ان شاء الله تكون واضحه لكم الصوره. صافي هادشي اللي كاين البنات، كنخلطوا الخليط ديالنا وكنصبوه في المول اللي ديجا كندهنوه بالطحين والزيت كما كتعرفوا، وكندخلوه للفران نشعلوه على درجه الحراره 180 درجه، وكنشعلوه غير من التحت. بما طلعت عاد كنشعلوه من الفوق باش تحمر. هنايا البنات واخا تبان لكم عاقده راه ما عقداش، هذا هو الجهد ديالها، ما كتجيش الا درتوها خفيفه راه كتطلع بزاف وكتعاود تنزل، تكون ما بين وبين. صافي هنا البنات انا خرجتها وغنبقاو في اطار ديال الحامض كما قلت لكم الكيك ديال الحامض. غادي ناخذ واحد 2 معالق ديال مركز الحامض. هنايا البنات ما غاديش نسخنو، غنضيف عليه نص كاس ديال الماء عادي مروبين يا البنات. غادي نخلطو مزيان وغادي نسقي به الكيكه هنا، لان هاد المشروب هذا كيجي فحال الشكل ديال مناضه اولا مشروب غازي. صافي وكنسقيو به هاد الكيك، سقيوها مزيان وهي سخونه، اولا العكس الا كنتو غتسخنوا السيرو غديروا السيرو تكون هي بارده. يعني دائما تيكون العكس، الا كانت سخونه السيرو بارد، والا كان السيرو سخون الكيكه كتكون بارده. صافي البنات كنسقيوها مزيان، نحاولوا نتكو هكا بالموس باش تدخل فيها هاد السيرو هذا اولا العصير. صافي سقيتها مزيان وغادي نخليها تشرب شويه دغيا كتنشف، ولكن كتجي رطبه وهائله. ان شاء الله البنات تجربوها ردوا عليا. صافي سقيتها ومن بعد زينتها بشويه الكوك على حساب داكشي اللي عندكم في الدار. انا كان عندي غير شويه الكوك، درت ثاني شويه ديال السيرو. ان شاء الله بقاو معايا باش تشوفوا باش دهنتها. الا كان عندكم العسل دهنوها بالعسل اولا بالكونفيتير. انا هنا بقيت في الحامض دهنتها غير بالسيرو الحامض. صافي ودرت لها شويه الكونفيتير. صافي هي واجده.
بالنسبه لتزيين البنات درت غير عريش ديال النعناع والليمون، ما كانش عندي الحامض خضر يعني كاين متلج ما بغيتش نجبدو. صافي درت غير الليمون هو اللي متواجد. وبصحه والراحه البنات، نتمنى ان شاء الله تجربوها وتردوا عليا. كتجي رائعه يعني ما يحتاجش ديروا الياغوت اولا شي نكهه اخرى. نكهه الحامض كتعطيها واحد البنه هائله كما كتشوفوا معايا. هو السيرو اللي بقى ليا دهنته من الفوق. هو هذا السيرو كيكون عاقد بحال العسل وكتكون فيه واحد البنه زوينه. صافي كنرشها بشويه الكوكا. هذا هو التزيين اللي درت لها، بسيط وسهل للمبتدئات واي وحده في دارها ممكن ديرها. ونتمنى ان شاء الله تعجبكم. وما تنسوش تبارطاجيو القناه وتبارطاجيو الفيديو، تدعمونا بلي لايك والتعاليق ديالكم الزوينه المحفزه دائما اللي كتشجعنا باش ننشروا المزيد ان شاء الله. وشكرا بزاف للتتبع ديالكم وتحيه لكم كبيره. والى اللقاء ان شاء الله في فيديو اخر. ونتمنى الاعجاب ديالكم طبعا تجربوها وتردوا عليا الخبر ان شاء الله.